بالنسبة لفريق الرجاء البيضاوي حاليا الحمد لله بدات ترجع هذيك الثقة للفريق صراحه. تنتمنى لهم هذا التوفيق وغادي يقولوا الكلمة ديالهم ان شاء الله مستقبلا مع هذا المدرب الجديد. بدينا تنشوفوا هذيك اللمسة اللي كنا تنتظروها، وفريق رجاء البيضاوي غني على التعريف. تنتمنى لهم مسيره موفقة، وحنا ديما رجاويين غادي نبقاو نشجعوا الفريق ديالنا تيرجع للمستوى ديالو المطلوب ان شاء الله. شوف كلاعبين، شوف مقابلات كاع جميع المقابلات خاص ياخذوها بالجديه، لان لحد الان باقي ما بينوش هذيك الامكانية اللي خاصهم يكونوا فيها. حنا راك الشيء ال classement اللي دابا فيها حاليا ما تنتمناش اي فريق. فريق رجاء البيضاوي ان شاء الله كما قلت لك غادي في تحسن. راك الشيء المقابلة الاخيرة ضد الفتح الرباطي كانت واحد 50% ديال الرجوع ديال فريق رجاء البيضاوي. تنتمنى ليه التوفيق وراه غادي يقولوا الكلمة ديالهم في المباراة ديال حد. ورسالتي تنقول لهم يزيدوا يشاهدوا مع هذا المدرب، غادي يقول الكلمة ديالو. صراحة مدرب اللي عنده واحد الطابع خاص، راه شفنا التدريب ديالو. نتمنى ليه التوفيق ونتمنى للاعبين كلهم مسيره موفقة، ونتمنى لهم التوفيق لان تنتسناو بطولات والقاب ان شاء الله مستقبلا. ما تنسوش باش يوصلكم ديما جديد فيديوهات جناح تيفي تابوناو معنا في قناة يوتيوب وفعلوا الجرس.